بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة والسلام على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين. إخواني، بداية نرحب بفضيلة الشيخ هاني عبد الله بناء ونشكره على قبول دعوتنا، ونتمنى لنا إن شاء الله أن نوفق في هذه الأمسية. السلام عليكم أيها الإخوة جميعا ورحمة الله وبركاته. لا بد من معرفة أن السعي في سبيل إصلاح القلب الذي يكون في صلاحه أو فساده أساس السعادة والشقاء، أهم من البحث عن حقيقة القلب وعن مصطلحات الرائجة فيه. الغفلة عن القلب نهائيا أو التأخر في إصلاحه مثل الإنسان أيها الإخوة الذي يعرف خصائص الأدوية وآثارها الضارة والنافعة ويشرح كل واحدة من ذلك بصورة جيدة، ولكنه لا يكون على حذر من الأدوية الضارة ولا ينتفع من الأدوية المجدية. فمن المسلم أن مصير إنسان كهذا رغم أن إلمامه الواسع بالأدوية الهلاك، ولن ينقذه علمه أبدا. أيها الأخوة، هذا ما سيبينه فضيلة الشيخ هاني، فليتفضل مصحوبا بالصلاة على محمد وآل محمد. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد ومحمد. في البداية أبدي سروري وفرحي بأن أكون بين أهلي وجيراني وأحبتي أهل السنابس. هذا لقاء أول لي معكم، والحديث كما رغب الأخوة أن يكون في إصلاح النفس. النفس يمكن للإنسان أن يتركها وما تريد، وتأخذه إلى حيث ما لا يريد، ويمكن أن يقف ليقودها ويروضها. كان أمير المؤمنين صلوات الله عليه كان يروض نفسه، يختار الأشق على نفسه حتى لا تطمع فيه نفسه. حديث الليلة عن إصلاح النفس. كيف يمكن للإنسان أن يصلح نفسه؟ 8 خطوات أذكرها تباعا، ليمكن لهذه الخطوات إذا الإنسان سعى لتطبيقها أن يصلح من نفسه، وأن يأخذ بيده إلى الكمال وإلى التزكية. ما هي هذه النقاط 8؟ قبل أن ندخل فيها وفي تفاصيلها، السؤال الأول الذي يطرح نفسه: هل النفس قابلة للإصلاح أو لا؟ هذا سؤال واضح الجواب، لكن مع ذلك البعض يقول لا، النفس غير قابلة للإصلاح. هذا رأي تافه ولا يمكن أن ينظر إليه. القرآن يتكلم
وهديناه النجدين، ويقول ونفس وما سواها فألهمها فجورها. ألهمها وهي تختار، هي قادرة على أن تصلح ذاتها، ولكن ليس الأمر بسيطا. تغيير النفس، تغيير الصفات، استبدال الفاسد بالصالح، الصفة الذميمة بالصفة الصالحة، هذه مسألة ليست بسيطة. عندنا روايات تؤكد على الصعوبة. الرواية الأولى عن أمير المؤمنين: العادة طبع ثان، والإنسان كأنه منطبع على هذا السلوك ما يقدر يغير. وفي رواية أخرى عن أمير المؤمنين: العادة عدو متملك. مثل واحد يشرب جقارة، تقول لي وش رأيك في شرب الجقائر؟ يلقي محاضرة طويلة عريضة في ضرر الجقائر، ويقول لك ما ينبئك مثل خبير، أنا أشرب وأدري. تقول له زين ليش تشرب؟ قال وش سوي صراحة، حتى يوم حطيت اللصقة، جابوا لصقة تغذي الجسد نكتين، يقول أبغى أشيلها وأشرب، لأن عندي عادة إيدي تبي توضع الجقارة. إذن العادة كما يقول أمير المؤمنين عليه السلام: العادة عدو متملك، يعني مسيطر، فلا بد نحطم هالعدو. وفي رواية عن سيدنا العسكري عليه السلام يقول: رد المعتاد عن عادته كالمعجز، كأن شيء خارق للعادة. إذن الروايات تقول يمكن أن تتبدل الصفات الذميمة، ولكن المسألة فيها صعوبة، وبقدر عزم الإنسان يستطيع أن يهزم هذا التحدي. وجدنا في حياتنا ناس كانوا شريرين لا يتركون محرما إلا ارتكبوه، ولكن لما عزموا على التوبة وجدوا في ذلك تغيرت صفاتهم الذميمة إلى صفات جميلة. يعني حتى العرب جاء إليهم الإسلام، والقبيلة القوية تعيش على الغزو، تغزو القبيلة الضعيفة، والرجل الغني يعيش على الربا من الفقراء، يمص دماءهم في الربا. لكن لما جاء الإسلام وإيش سوى الإسلام؟ دخل إلى القلب وأصلح. صار المسلم اللي كان في الجاهلية يأكل أخاه، الآن هذا مسلم طريح صريع في معركة بيموت، والموت يسمونه سكرة الموت، يعني ما عنده تركيز، ومع ذلك نادى العطش، كان عطشانا فجيء له بالماء. فلما سمع مسلم آخر يقول العطش قال ارفعوا الماء إليه، أنا ما أشرب ودوا إليه. أنت يلي قبل الإسلام كنت تستغل حاجة الآخرين وتمتص دماءهم، ما الذي قلبك؟ دخل الإسلام إلى قلبه، تبدل، أصبح ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. إذن يمكن أن نتغير، ولكن نحتاج إلى جدية، إلى عملية تغيير. هذه العملية يمكن أن نلخصها في 8 نقاط. النقطة الأولى: تشخيص الصفة الذميمة. ناس وايد يقول وش فينا، يعني وش فينا، نحن زينين، أصلا ما مشخص أنه مريض. يعني ساعات أنت تقرأ في الإنترنت عن بعض الأمراض تقول عجيب، هذا شكل أنا مريض، هذه الأعراض كلها أشوفها فيه، أنت كنت مريض ما تدري. ساعات تقرأ كتاب أو واحد يتكلم عن النميمة يقول لك أنا بذكر لك نماذج للنميمة، مثلا صديقك صار كذي، رحت قلت للصديق الثاني صدقي أنا كلها سويت كذي صراحة، نميمة يعني إيه نميمة. فساعات الإنسان ما يشخص أنه مبتلى بذنوب ومبتلى بسيئات وبصفات ذميمة. إذا يروح لكتاب أخلاقي يذكر نماذج الأخطاء والذنوب والمحرمات يكتشف أنه يمارسها وهو لا يدري أنه مصاب بها. فإذا أول خطوة أن نحدد أين الأخطاء. واحد يقول أنا زين شنو بي، ولا ندش بيتهم بينه وبين زوجته بينه وبين أطفاله نشوف مليان ذنوب، من إهانة، من سب، من إذا تقول أنت السب، قال أنا سب، لا اسأل أصدقائك، أصدقائك ما شافوا سب
لأنه مو ضعاف قدامك، لكن المرأة ضعيفة، الأولاد ضعاف، هناك نشوفك أسد تزأر بالسباب. فإذا يا حبيبي أول خطوة نقرأ كتب تتكلم عن نماذج في الذنوب لنستكشف هل نحن نمارسها أو لا. هذا الأمر الأول، النقطة الأولى. إذا عرفنا البخل موجود فيه لازم أعرف الكرم، كيف أكون كريم، لأن تحويل الصفة الذميمة إلى صفة جيدة لازم أعرف مقابلها. لأن شنو في الإسلام عندنا جبن وعندنا تهور، واحد جبان وواحد متهور، الإسلام يقول ده خطأ وده خطأ، أنا لا أريد هذا ولا أريد هذا، أريد الشجاعة اللي هي الوسط. واحد بخيل وواحد يبسط يده كل البسط، لا هذا يريد الإسلام ولا هذا يريد الكرم الذي يحال وسطى. فإذا أول خطوة نعرف السيئة ونعرف الحسنة حتى نرسم برنامج للتخلص من هذا وللاتصاف بهذا الأمر الجديد. هذا الأمر الأول. الأمر الثاني، الخطوة الثانية من الثمان، أن نلقن أنفسنا القدرة على التغيير. واحد أنا أخو بيتصلوا لي باعتبار علي عمامة، بعض اللي يتصلون أقول لهم ما عندي حل. قالوا شيف يعني ما عندك حل؟ قلت لهم لأن أنتون الآن في استعراضكم للسؤال خلاص ما نقدر، وإحنا ما نقدر نتغير، وإحنا حاولنا، يعني من قبل لا نبدأ إحنا الحل هو منهزم في داخله. فأقول له أنت منهزم، غير طريقتك. أنت إذا تلقن نفسك ما تقدر، وين أنا أقدر أترك الكذب صراحة؟ وين ما أقدر، خلاص أنت بتبقى كذاب، لأن أنت من أساس حكمت على نفسك بأنك غير قادر، لقنت عقلك الباطن وقلبك بالتعبير الديني أنك لا تستطيع أن تتغير، لن تتغير. لهذا لابد العملية الثانية أن ألقن نفسي قدرتي على التغيير. ساعات أقول ما أقدر أترك السجاير، أنا أقدر. أنا بضرب مثال مو مناسب، بعض الأولاد في سن المراهقة يتصلون يقولون ما أقدر أترك العادة السرية، والله العظيم ما أقدر، عجزت شيخ والله وده ناصيح. نقول له تقدر، لا بسيطة، ما أقدر، جربت. أقول له تقدر، كيف أقدر؟ ده أنا كم مرة حاولت ولد أفشل. أقول له بسألك سؤال، لو تطلع رحلة أسبوعين يا أصدقائك 24 ساعة ياهم، تسوي العادة السرية؟ قال لا استحي طبعا، أكيد ما بسويها. كيف تقول ما تقدر؟ قدرت له؟ قال قدام الناس. فإذا المسألة الله أولى بالاحترام في محضره. المشكلة أنه ملقن نفسه ما يقدر في هالدائرة وملقن نفسه يقدر في ذيك الدائرة فقدر. الإمام الصادق ماذا يقول عليه السلام؟ ما ضعف بدن عما قويت عليه النية. إذا نية موجودة إذا أنت قادر، لا تقول مو قادر. فإذا علينا نلقن نفسنا القدرة. الإمام الخميني يقول عن أستاذ الشاه آبادي، يقول أستاذي أن الإنسان إنسان بقدر عزمه. قدر العزم اللي عندك أنت إنسان، والباقي مو إنسان، لأن احنا مثل الحيوانات في كل شيء، فقط في الكمالات اللي ببركة العقل، وهذا العقل نخضع إليه ببركة العزم اللي عندنا. ما عندنا عزيمة نصير كالبهائم بل هم أضل. فإذا يا حبيبي العزم مهم. كيف أولد العزم؟ العزم أولا عملية فكرية. أجي إلى الكذب، أجي إلى شرب الخمر، أجي إلى الغضب، أشوف سلبياتهم. الإمام علي يقول عليه السلام الغضب شر إن أطلقته دمر. خلنا نشوف، أقول إيه داك فلان غضب وشال سكين وضرب وقتل، وحين نادم يتمنى لو الشريط يرجع إلى الوراء ما يحمل سكين. أجيب ليك في راسي كم قصة لواحد غضب في البيت على الزوجة، شال مواعين، كسر الفلاجة كذا، تالي هذا عليه يغرم من جديد، يشتري أثاث من جديد. يجيب لراسه لعقله لقلبه كم قصة حتى يقول أنا ليش أسلم نفسي لهذه الصفة الذميمة؟ ليش أغضب؟ فإذا العزيمة تتولد بالتفكير. أفكر في سلبيات الغضب وفي حسنات الحلم
وأن الروايات تقول الحلم ما يخليك ذليل، بالعكس يجيب لك عز. الصدر، صدر المجلس، صدر الوجاهة يعني بسعة الصدر، لا تقول بيذلوني إذا ما أغضب، لا، هذه فكرة شيطانية. عليكم السلام. فإذا تفكير يقوي العزيمة. 2، النظر إلى أنك يطلع عليك الله ورسوله والأئمة حينما تعمل، هذا يولد عزيمة. يعني أنا إذا أصلي نافلة يطلع على صاحب الزمان على عملي ويدعو لي، خلاص أنا بسوي النافلة. أنا إذا أغتاب هذا العمل يعرض على سيدي صاحب الزمان، يعرض، والله هو بس خلاص أنا ما بكدر قلب إمامي صاحب الزمان. فالإنسان إذا تخيل أن ما يفعله في محضر الله ويعرض على رسول الله صلى الله عليه وآله وعلى الأئمة، تتولد عنده عزيمة أن لا يفعل. بعد حينما نقرأ سير الصالحين العلماء نتكهرب. أقرأ عن شيخ بهجت، أقرأ عن الإمام الخميني، أقرأ أتكهرب، أصير مثلهم، تتولد عندي عزيمة. لهذا كان الصحابة يقعدون يا النبي يقول لي يا رسول الله إذا تتكلم نتكهرب، جينا حالة روحية قوية، نروح بيتنا ولا زوجتنا ولا أطفالنا شوي تضعف الحالة. إحنا ما عندنا معصوم بيننا، لكن عندنا علماء قد ما يكونون ساكنين ويانا، لكن موجود سيرتهم وتراثهم في الكتب، نقرأ عنهم نشوف روحنا تتولد عندنا عزيمة لتغيير النفس. الأمر الأخير الذي يقوي العزيمة هو المعالجة بالغرائز. شلون معالجة بالغرائز؟ هسه واحد يروح لطبيب يقول لي الطبيب أنت ياك سكري، يقول لي الصراحة أنا ما أقدر، حلواية وأكمل، لا ما أقدر، تبيني أشوف الحلواية وما أكل، ما أقدر، هذه واجد تصير. يقول له الطبيب أنت تبي تستانس في الدنيا، بعد نعيش وما ناكل حلاوة. يقول له زين إذا أكلت افترض ذاك البعيد يعذروني اليوم سكر، ذاك البعيد ما حاسبت يمكن يصير غرغرين أو يقصون رجول يقصون شيء. صدق فحرصك على الدنيا يريدك أن تأكل، وحرصك على الدنيا منعك أن تأكل. فالطبيب قد يجي لحبنا للدنيا فيخوفنا من الدنيا. أي نستغل غرائز. ترى حتى في الأمور الأخلاقية هكذا. الشيخ بهجت رحمه الله يقول لي أنا كل ترولي يعني أحب رأي، أحب الناس تقول ما شاء الله على صلاته واجد زين. قال تبي تعالج الرياء؟ عالج الرياء بالرياء. كيف يعني؟ الآن بسألك سؤال، قلوب الناس بيدي لو بيد الله؟ مو الله مقلب القلوب؟ انزين أنا بجي أرائي وبتبع صدقات وبجي أصلي صلاة عريضة قدامكم، ما أشوفكم لك الواحد يقول هتوي يسوي روحات سجدة طويلة ويسوي روح عابد شكله يرائي صراحة، وإلا روح بيتكم صل نافلة. أنا جاي أشتغل أم بتمدحوني؟ وإذا بي أشوف نتيجة عكسية، لأن قلوبكم بيد الله والله يطلع على نيتي. ولهذا في الرواية من أصلح بينه وبين الله أصلح الله بينه وبين الناس. ويجيك واحد يصلي ركعتين ما يطول، لكن قلبه متوجه ما يشوف إلا الناس تمدحه، لأن الله يقلب القلوب. فالشيخ رحمه الله يقول إذا تبي مدح الناس سوي لك علاقة صادقة ويا الله، بتشوف الناس تمدحك. بعدين انت ما بتهتم للناس، بتقول ما الذي فقد من وجدك. يعني لين رحت لله وشفت حلاوة الطاعة، إذا الناس يمدحونك تقول ترى في أمر شرعي نحث التراب في وجوهكم، لا أحد يمدح، أنا ما أحب أحد يمدحني، بصدق تقولها، لأنك حصلت حبيب ينسيك الدنيا وما فيها. فإذا قد نعالج ضعف العزيمة بهذا الأمر، يعني نولد كما يولد الطبيب عزيمة في المريض بنفس الحالة، حبه للدنيا يخلي من حبه أن لا يرتكب ما يضره. هنا أيضا في الجانب الديني يمكن للإنسان أن يفهم جيدا فيستغل الغرائز. يعني أمثلة كثيرة. ساعات واحد يصير مغرور، لو تسأله ليش أنت مغرور؟ قال مو مغرور، أنا بالناس تعطيني قيمتي. نقول له يا حبيبي أنت لما صرت مغرور تبقى قيمتك، لكن الناس كلها تحكي عليك، كلها تقول هالمغرور.
انت لو تواضعت بتحصل اللي تبيه. انت جيت لك احترام الناس بطريقة تذهب باحترام الناس، تواضع بيحترمونك. فساعات الإنسان تتولد عنده عزيمة للصفة الحسنة بما يريد من الصفة السيئة، يعرف أن هذا طريق خطأ وهذا الطريق صح. إذن لا أطيل أكثر. النقطة الثانية كانت العزيمة، كيف نحصلها. النقطة الثالثة كيف أتخلص من الصفات الذميمة. الخطوة الثالثة أن أتخلص من أجواء تعينني على الصفة الرذيلة. واحد يقول أنا شيخ أتعب أضعف إذا شغلت التلفزيون، ما أصدق ما مش أحد أروح لقنوات منا ومنا. يقول لي إذا أنت تضعف أمام التلفزيون، إيه تخلص من التلفزيون. ما أقدر، شيله وده وسط البيت، اللي رايح والجاي يشوفك. ما دمت أنت جربت نفسك أكثر من مرة تضعف إذا بروحك، لا تخلي في مكان بروحك. جربت نفسك إذا تطلع يا فلان تغتابون الديرة كلها، لا تماشي فلان. جربت القرآن يتكلم عن إذا أنت في بلدك وطنك ما تتمكن تعبد الله، هاجر. لا تقول أنا مستضعف في البلد، هاجر. يتكلم عن أبعد من كون صديق أو تلفزيون أو إنترنت. الإسلام يقول ابحث عن بيئة صالحة. إذا البيئة اللي حولك ساعات أنت سبب إيجادها مثل التلفزيون وغيره، تخلص من البيئة اللي تدمر. ساعات لا، مو أنت، ساعات اللي حولك الجيران أهل الفريق، إذا تقدر تقلص وجودك إياهم تبتعد. المهم البيئة التي يمكن أن تأخذك للحرام جنب نفسك إياها. كثير من الشباب يقول أنا إذا بروحي في البيت أعصي، لا تقعد، قوم اطلع. إذا شفت البيت خلي قوم اطلع، لأنك تقول لا اليوم غير، أنا ما بضعف. ما تشوف روحك إلا بس نظرة واحدة، بطالع وببند، خلاص احنا بعيد. فإذا نتخلى من ظروف الحرام، سواء كانت أجهزة أو كان صداقة أو حتى الفراغ الذي يمكن أن يأخذنا إلى المعصية. الأمر الرابع، الخطوة الرابعة، أنا للأسف يعني ما دريت متى بدأنا، فهل أحد يسعفني باقي كم؟ أحد 8. أكمل 8 لو 8 خطوات. الله يبارك فيكم. اللهم صل على محمد وآل محمد. الأمر الرابع الخطة. إيه كيف يعني تبي تغير شيء بدون خطة؟ لا، ما تحتاج القصة بهالطريقة. أنا كنت أكذب ما بكذب، ما بدون خطة، ما مغامرة قد وقد. شلون يعني؟ أنت تغضب مثلا، أنا أغضب، أم بخطة. متى أغضب؟ اليوم أنا غضبت مثلا، إيه أنا جيت من الشغل ولا حظي ما طبخت، أو أنا جاي بطلع فتحت الكبت ما في ثياب مكويين، ارتفع ضغطي، أنا مواعد ناس وقمت أصورخ. إذا أنت تضعف في هالمحطات، إيه وتكررت لي بنسجل. إذا صادني هالموقف وش سوي؟ يعني واحد يجي بيطبخ، جاء للغداء أو للعشاء، وين العشاء؟ قالت ما أدري جتني مكالمة وما أدري سهيت واحترق، قام وكسر المواعين وحمق وكذي، وآخر شيء اتصل المطعم وراح جاب العشاء أو الغداء، كسر مواعين، وفي النتيجة زعل المرأة، وفي النتيجة راح جاب غداء من جديد ورد يشتري مواعين. يعني يقول لي تعال أنت تقدر تغير الموقف؟ إيه أقدر. شلون؟ لو جيت وين الغداء؟ والله احترق بصراحة أنا بروح أجيب من المطعم، أنا بجيب من المطعم، لكن مطعم دهن وطباخ مو صحي. وين طباخش؟ وين طباخهم؟ اليوم احنا محرومين من طباخش، بروح أجيب. يوم ثاني مو بتحرقه، يوم ثاني بتقعد من وقت وبتطبخها وبتزيد البهارات وبتحسن الطعام. سامعة كلمة طيبة، ما متعودة. فالإنسان هو يمكن، شوف أنتم أولاد الماتم، أنا بضرب لك مثال. السيدة زينب عليه السلام كلكم تسمعون قصصها، كلها ألم
لكن لما سألوها أرأيت صنع الله فيك وفي أهل بيتك وش قالت؟ هي صدق رأت جميل ومو جميل، هو جميل ومو جميل. إذا أنا بجي بقول قتلوا إخواني وسبونا وظلمونا وكذا شيء مو جميل. إذا بجي من جهة أخرى بقول هذا اللي صار هو درجات في الجنان، الله أرادنا ننقذ دين جدنا بهالقضية ووفقنا لأداء الدور بنجاح، ما رأيت إلا جميلا. هو حدث واحد قرأ في قراءتين له، قراءة تألم، قراءة تخليك تسعد بأنك وفقت لهذا الأمر. مو كان أمير المؤمنين يبكي على الشهادة، مو كان حبيب يبكي على الشهادة، فالحسين حصل الشهادة مستانس بها. إذن المشكلة الحدث اللي حولي أنا ويش أصيغه، لأن صغت هذه كل مرة أسوي كذي بحمق. إذا أجي أقول له هو مو واجب عليها شرعا الطباخ، فلما طبخت محسنة والمحسن ما عليه سبيل فالمفروض ما أحمق عليها. صح أنا كنت أتمنى غدا جاهز وشي ترتيب، لكن أنا إذا أحمقت ما بستفيد شيء، النتيجة بجيب غدا من المطعم. فيمكن أن أمسك هذا، مو إذا جاي من الشغل تقرر هالقرار، هذا تقرره وانت قاعد بهدوء تقول لو صادني هالموقف وإيش أسوي، لازم أسوي كذي. أما إذا انت حمقان ما بتفكر صح. لهذا ليش أقول التخطيط لأن كثير من الأحيان حين الوقوع ما عندنا التفكير الكافي لوضع خطة صحيحة. أما إذا بالهدوء أقول خلني أستفيد من أخطائي وأخطاء غيري، وين أخطأ أنا وين يخطأ الناس. أنا صراحة أنا هاني البناء واجد اكتشفت أخطاء عندي بسبب معالجة قضايا الناس. يجي واحد يشتكي قصة أو تشتكي الزوجة، زوجته تشتكي عليه، أقول تعال أنا عندي هالصفة ما أدري إن هي تزعج النساء، ما أدري تزعج النساء، بمشاكل الآخرين اكتشفت أخطاء عندي. فأقول هو الإنسان إذا خطط واستفاد من تجاربه وتجارب غير يمكن أن يرسم له خطة تنقله من دائرة الرذيلة أو الخطيئة أو المعصية إلى دائرة العمل الصالح. فإذا لابد من تخطيط. حتى العرفاء كانوا يطلبون من أساتذتهم برنامج عمل حتى يتكامل. فإذا هذه الخطوة الرابعة أنه نخطط. الخطوة الخامسة أن نمارس. شلون نمارس؟ أنت في الماتم يقول الخطيب عن أهل البيت من لم يبكي فليتباكى. تقول شي تمثيل، هو ما في صيحة أقعد أسوي روحي أبكي ليش؟ تمثيل. لا هذا مو تمثيل. أنت إذا مارست الشيء دربت عليه وتحاولت تتخيل مصيبة أهل البيت بتشوف روحك مع الوقت مو تتباكى تبكي. فالمسألة تبدأ وأشبه بالتمثيل إلى أن تدخل القلب. شوف علماءنا يسمع الموعظة إذا يشوفها إذا ما أثرت فيه قام يمارسها. شلون؟ واحد يحفر له قبر في بيتهم ويدش فيه ويقول رب ارجعون، يمارس هالحالة حتى يخشى من الله ويقول برجع بصير زين. كان الصدق راح مات وعطوه دنيا من جديد، حياة من جديد. بعضهم سوي له سلسلة يقول رب يرجعون. فهذه المسألة اللي نشوفها تمثيل هي تمثيل. شوف علماءنا تقول لنا أخاف جبان، قال اطلع روح المقابر في أنصاف الليالي، روح كذا، اللي تخاف منه روح اقدم. مرتين قلبك بيقوى. أمير المؤمنين وش يقول؟ يقول إذا هبت من شيء أو إذا هبت أمرا فقع فيه. خايف من شيء روح اقدم، لأنك مرة ومرتين بتشوف روحك. مثل واحد بخيل إذا بيطلع ربية كأنه زانطينة، يقول له دوس على نفسك مرة ومرتين ثلاث تالي يحب يعطي. الصفة حتى اللي ما نحبها تالي نبيها إذا تعودنا عليها. أنا أذكر قصة يجيبها بعض أساتذة الأخلاق، يقول واحد ارتكب جريمة فحكم عليه بالإعدام. هذا رجل ثري جدا وحين حكم إعدام، فقرروا يعدمونه. طلب السماح من أصحاب الحق، سامحوني لا يعدموني. قالوا احنا نسامحك بشرط توقف في السوق سنة كاملة اضطر تمشي وتسأل الناس ساعدوني، لأنه شخصية وجيهة ومال واقتدار، والحين نبي يجي للناس يا الله من وعلى الله. هاي قتل إليه. فأرادوا إذلاله، قال لا ما أقبل. قال لا أجل إعدام، قال لا أقبل. أول يوم جاء يتمنى الأرض تبتلعه من نظرات الناس إليه وهو يسأل الناس. يوم ثاني جاء متألم لكن أقل من اليوم الأول، وجهه شوي قوى.
عقب سنة تعود. قالوا لي اليوم آخر يوم من السنة باكر ما تقدر ما تضطر، يوم ثاني الصبح مداوم. ليش؟ حليوة فلوس ببلاش، كفل ببلاش أريد أموت يقولون. فالإنسان إذا عود نفسه حتى على الصفة اللي هو مقتنع أنها غير صحيحة، بس إذا مارسها تصير سلوك. فإذا الخطوة الخامسة أن أنا أجرب الحلم. إذا أنا غضوب، إذا أنا بخيل، أجرب العطاء، أدوس على نفسي. قالوا مساعدة، حطيت فلت في الصندوق، أقول له زين أقدر أكسره وأطلع فلوسي من جديد. يقول خلاص راحت. مرة مرتين بعدين لا، تعودت أساعد وتعودت على الصفات الحسنة. الأمر السادس المراقبة. أراقب. أولا أشعر أن الله يراقبني. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. هالقرب إحاطة، كل تصرفاتك القلبية والجوارحية الله مطلع عليها. تشعر برقابة الله. ألم يعلم بأن الله يرى؟ إن الله كان عليكم رقيبا. اللهم اجعلني أخشاك كأني أراك. شوف يا حبيبي، خلنا نقرب المثال أو الفكرة بمثال. ساعات أنا قاعد في الشغل والمسؤول مالي اللي بيده يفنشني في أي لحظة وياي في المكتب وقاعد يطالعني أشتغل لولا. وإيش بيصير شغلي؟ بيصير مضبوط. ذكرونا أيام المدرسة إذا جاء المفتش حتى اللي ما يعرف يشرح الله هذيك اليوم يصير ممتاز شرحه، صح لو لا؟ إذا أنت تشعر أن مسؤولك إياك يطالعك وتشوف قسمات وجهه بتشتغل مضبوط. إذا لا مو إياك في غرفة ثانية لكن في كاميرا، أنت هني بتضبط الشغل لكن مو نفس إذا إياك، لأن هني تدري يشوفك بس قسمات وجهه ما تدري عنها، لهذا يكون شغلك أقل ضبطا. أما إذا ما يراقبك حينئذ بتاخذ فرصتك. إحنا الآن الدعاء يعلمني مستوى الخشية التي ينبغي أن أستشعرها في مقام المراقبة الله لنا. اللهم اجعلني أخشاك كأني أراك، مو كأنك تراني، أنت تراني كأني أراك. الله ما له قسمات وجه لأن الله ليس جسم، لكن كتقريب الفكرة إذا كنت تراه تهابه. فإذا الإنسان يستشعر رقابة الله تبارك وتعالى. عميت عين لا تراك عليها رقيبا. كان أحد الأساتذة الأخلاق يجيب قصة، يقول تلاميذ اشتكوا أستاذهم أنه يفضل أحد التلاميذ عليهم. يقول ليش أنت هالتلميذ تفضل علينا؟ قال أنا. قالوا إيه؟ قال إذن بقول لكم يوم من الأيام ليش أفضل عليكم. أعطى كل واحد طير، قال اذبحه حيث لا يراك أحد. كل واحد يروح مكان ما حد يشوفه ويذبحه ويجيب نبه مذبوح. كلهم ذهبوا وذبحوا الطيور ورجعوا إلا هو رجع بطيره حيا. لما لم تذبحه؟ قال سيدي أنت قلت اذبحه حيث لا يراك أحد، وكلما توجهت كان الواحد الأحد. قال لهذا وبهذا فضلته عليكم. استشعر رقابة الله تبارك وتعالى. طبعا التاريخ يسجل لنا قصص، منها قصة حجاج رايحين إلى مكة وياهم عبد الله بن عمر الخطاب، واحتاجوا يأكلون لحم في الطريق. شافوا راعي يرعى غنم، طلبوا منه شاة، فقال إنها ليست لي، أنا عبد مملوك، إنها لسيدي ولا يمكن أن أعطيكم ما ليس لي. قال لي عطنا وداجة. قل لي أكلها الذئب. عبد الله بن عمر يعتبرونه مقدس، فقهاء المدينة يعتبرونه. قال لي عطنا وداجة، قل أكلها ذئب. قال إذن أين الله؟ اتفاجأوا، هذا عبد مملوك عنده التقوى وهو ليس في طريق الحج، وهم الأحرار الذين يقصدون حج بيت الله هم يعلمون كيف يخون مولاه وهو يصر على أن يذكر ربه.
أعجبهم موقفه، واشتروا الغنم واعتقوه وأعطوا الغنم إليه. أنتم هسه حررتونا، بس حرروا أنفسكم من هذه الذنوب. إذن هكذا. طبعا أحد الأعراب أسلم وجل النبي صلى الله عليه وآله، وخلى واحد من الصحابة يعلم القرآن، فعلم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. جاء إلى النبي قال: يا رسول الله يحاسبنا حتى على مقدار ذرة؟ قال لي: نعم. قال: وفضيحتا، ده أعرابي من البادية جاي، بس عرف هالآية اللي نقراها يوميا ونسمعها، هو سمعها أول مرة تعجب، راح للنبي يسأل عنها، لما عرف هذه حقيقة قال: وفضيحتا. فقال النبي صلى الله عليه وآله: لقد رجع فقيها. مو فقه طهارة ونجاسة، فقه عرفان، فقه عرف ربه، والفقه الذي ندرسه ليعرفنا الله تبارك وتعالى. فإذا المراقبة، ساعات أنت إيا أصدقائك تخاف، إيا الله ما تخاف، ساعات أنا هكذا، هذا معناه أن نجعل الله أهون الناظرين، وهذه جريمة ثانية غير جريمة الذنب الذي ارتكبناه. الأمر السابع وقبل الأخير المحاسبة. واحد يقول: وش احاسب؟ تو شايفني انا في الماتم والمسجد وزين، يعني وش فيه؟ الحمد لله زين. اهل البيت عندهم تشديد على المحاسبة، قدامي روايات كثيرة وحتى آيات: يا ايها الذين امنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. شوفوا ايش سوت، حاسب نفسها. امامنا الكاظم له رواية تخوف، وهي: ليس منا. إذا قال ليس منا يعني مو شيعي. ليس منا من لم يحاسب نفسه في كل يوم، فإن عمل شيئا خيرا استزاد الله، طلب من الله يزيد هذه الحسنات وحمد الله عليه، وإن عمل شيئا شرا استغفر الله وتاب إليه. الخطورة أن الإمام يقول ليس منا. واحد يقول: ليش يعني ليس منا؟ حبيبي، ليس منا لا تنال شفاعتنا مستخف لصلاته. هاي الروايات اللي تكلم أهل البيت بريئة منا بفعل معين، خلها في دائرة الاهتمام. ليش؟ الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، واللي ما يصلي ويتهاوم الصلاة ما في رادع عن الفحشاء والمنكر. إذا استرسل في الفحشاء والمنكر تخرج العقيدة من قلبه: كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله. تسوي سوء بعد سوء بعد سوء، تكذب بآيات الله، تخرج العقيدة. وإذا خرجت العقيدة ما لك علاقة بأهل البيت. هذه الصلاة. ليس منا من لم يحاسب نفسه. إذا ترك الحبل على الغارب، يلا وش مسوي نحن؟ الذنوب تزيد وهو ما يدري، إلى أن يتلوث القلب فتخرج العقيدة من قلبه. لهذا لابد من المحاسبة. أنا أركز على نقطتين في المحاسبة. النقطة الأولى عندنا استخفاف كمي. يعني ويش مسوي أنا؟ ما عندي ذنوب، الحمد لله زين. وش مسوي أنا اليوم؟ مثال اليوم وش سويت؟ ما سويت شيء. هذا استخفاف كمي، في كمية الذنوب عندي قليلة في نظري. هذا النبي صلى الله عليه وآله يمشي يا أصحابه في صحراء، قال لهم، الرواية تقول صحراء قرعاء، يعني ما فيها شجر. فقال النبي: اجمعوا الخشب الحطب. يا رسول الله ما في حطب هنا، تشوف المكان خالي. قال: اجمعوا الموجود. هذا رايح جايب حطيبة وذاك حطبة، ولا دقائق إلا كومة من الحطب. وش اللي صار؟ لما طالعوا نظرة إجمالية شافوا ما في شيء. لما راحوا يبحثون نظرة تفصيلية جابوا حطب جبل. احنا بعد إذا نقول ما في ذنوب يا جماعة. وش الذنوب؟ وش مسوين؟ هذه نظرة إجمالية لسيرتنا، ما في ذنوب. لكن خلنا نفحص. تعال أنا الصبح روحتي في الشغل علقت على واحد مو موجود، هي غيبة، خلنا نسجلها. ويوم جيت أهنت أولادي، هي معصية. يوم سجلنا 10، هي 10. يقولون في عابد من العباد يسمونه التوبة ابن صامت أو الصامت ابن توبة. هسه مكتوب عندي توبة ابن الصمة. هذا 20 سنة من التكليف
كله يحاسب نفسه. لكن ديك اليوم قال أنا بحاسب نفسي مال هالسنين كلها. أنا إذا 60 سنة أتعبد، لو كل يوم عندي ذنب في السنة 365 يوم، واحد سيئة واحدة في اليوم، في سنة في 365. عمري 60 سنة في الطاعة أو في المعصية، في 60 طلع 21,500 معصية. رأسا تقول الرواية اغشي عليه ومات. يعني الله بوقفني عليه، بحاسبني صغيرة صغيرة، لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. 21,500. هذا إذا ذنب واحد فقط في اليوم. إذا 15 بعد العدد يصير حين جدا كبير. فالاستخفاف الكمي يجب أن نحاسب في المحاسبة لنبعده عن ساحتنا. الأمر الثاني استخفاف كيفي. واحد يقول يعني وش صار يا جماعة؟ هي نظرة، أنا بنية طائفة طالعتها، وش صار؟ يعني سقطت السماء على الأرض. هذا استصغار للذنب. يا عزير إذا وقعت في معصية، هذا الله يخاطب عزير، فلا تنظر إلى صغرها ولكن انظر من عصيت. يعني شنو؟ شفت أنا ساعات مثلا يا صديقي أقول له اقعد يا كذا أغلط عليه. تخيلني في زمن صدام حسين وأنا عراقي نفس الكلمة قلتها لصدام بنامه. اللي يعرف بطش صدام وعنفه ما ينام. فالإنسان قد يقول نفس الكلمة لشخص ما يخاف، نفس الكلمة لشخص آخر يرتعد من الخوف. انت الرواية تقول لا تنظر إلى صغرها، انظر من عصيت. عصيت جبار السماوات والأرض، له نار سجرها لغضبه، ما يقوى أحد على ناره. فالإنسان ساعات يستصغر الذنب، لكن لو تفكر في حقيقته وأنه تمرد على جبار السماء والأرض لخشي حينئذ. هذا الأمر السابع وقبل الأخير. الأمر الأخير المعاقبة. أعاقب نفسي. واحد يقول أنا طالعت نظرة محرمة، نقول عاقب نفسك. شلون عاقب؟ أروح أحرق روحي؟ لا. عينك استخدمتها في الحرام، استخدمها في الحلال. افتح المصحف اقرأ لك جزء كامل من القرآن، عقوبة. مو الشيطان يقول احنا في ورطة، إن خلينا يطالع دقيقة بيروح يتعبد نص ساعة لأنه يعاقب نفسه. خليه يولي، ما من جيلين وسوس ليه في هالذنوب. فالشيطان قد يتراجع لأنك تقابل الإساءة بالحسنة، وإن الحسنات يذهبن بالسيئات. فالإنسان يعاقب نفسه. واحد يقول أنا صراحة طلعت يا الشباب ورحنا مطعم وأدري حرام وأدري من كذا اللحوم، بس أنا قد خننت ونس وشباب وإحنا وكذي، يقول بعاقب نفسي بصوم يومين مثلا. هذه عقوبة مو واردة شرعا لازم، بس الواحد حتى نفسه تقوى أمام الذنوب ولا تستسلم لها. في الرواية أن شخص يسمى أبو طلحة الأنصاري. أبو طلحة الأنصاري هذا قاعد عنده بستان وقاعد يصلي ببستانه، قاعد سبحان الله سبحان الله في الصلاة في البستان، وإذا بطير إجا ونزل على شجرة كثيرة الأغصان، مليانة أغصان، دخل الطير وسط الغصون. أبو طلحة قال ورط روحها الطير، وإيش يطلع من هالشجرة؟ هالأغصان يبقى لي حركة جناحين، ترى ما بيقدر يطلع، وهو مشغول بقضية الطير ومشكلة الطير. التفت تعالى أنا في الصلاة، كم ركعة صليت؟ والله ما أدري، هي واحدة هي ثلاث، نسى ما يدري بالمرة. هذه حكم في الإسلام باطلة الصلاة. تقول الرواية أخذ روحه وراح للنبي وقال يا رسول الله أصابني كيت وكيت، شغلني طير في البستان وأنا قررت أعاقب نفسي على اللي صار. وإيش بيعاقب نفسه؟ قال يا رسول الله البستان كله أخذ صدقة، اصنع به ما شئت. دولاب يعني بستان في المدينة متعوب عليه، في لحظة واحدة عاقب نفسه على أنه انشغل عن الصلاة. احنا مو قدر المستوى، لكن لا أقل بالمستوى اللي نقدر عليه نعاقب أنفسنا إذا صدر منا شيء. هذه خطوات 8 أحببت أن أستعرضها لأني وجدتها في كلمات العلماء وفي رواية أهل البيت أيضا، يعني بعضها أنه طريق لتقليص الذنب وطريق للتحول من الصفات الرذيلة إلى الصفات الحسنى. وفقنا الله جميعا
للالتزام بذلك ولإصلاح النفس والذات. أستغفر الله لي ولكم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على إخواني، هناك 4 دقائق إلى المداخلة، أو إذا واحد عنده أقول لي عندي سؤال، قال وقت لا يسمح. قلت له شيخنا سؤال، واحد يتيم من يتامى آل محمد بيشرح لي مسألة، فقال لي عجل إذا هو سؤال حياك. فسألته السؤال، يقول لي هذا سؤال أم كتاب؟ هذا يؤلف فيه كتاب. الخلاصة أن الله تبارك وتعالى علم بأن علي بن أبي طالب إذا خلق يختار، علم بأنه يختار الصلاح، وعلم بأن معاوية إذا خلقه الله سوف يختار باختياره، بيطيب من نفسه يختار الضلال. علم الله لا يعني فرض. يعني أنت الحين لو سألناك، لو صديقك يتعرض لهالموقف وش بيسوي؟ والله العظيم بيسوي كذي. تقول له وش دور صديقي وأعرفه، وصدق يتعرض للموقف ويسوي نفس اللي أنت قلت، هذا أنت علمك فرض عليه يسوي هالموقف؟ تقول لا، أنا أعرف سلوكه وأعرف وش بيختار، بس أنا ما فرض عليه. كذلك الله ما فرض على أحد الطاعة ولا المعصية، لكنه علم أن هالطينة إذا خلق إما أن تتحلى بالإيمان أو تتصف بالكفر. طبعا إنا هديناه النجدين، وبالتالي يوجد سبيلان، سبيل يتحلى به الإنسان بالكمالات، وسبيل على العكس أن يفقد هذه الكمالات. من يتصف بالإيمان اتصف بوجود بكمال فيتحلى به، ومن فقد ذلك الكمال لا يقال تحلى بالكفر، فإنه أمر عدم إيمان، وبالتالي صفة سلبية. فهكذا يعني لا يوجد إلا صلاح وفساد وحق وباطل، ما وراء الحق إلا الضلال. فرق بين يعني تسهو، لا يعني الوسواس على الوجه بالصلاة، يعني من تكبيرة الإحرام تطلع عليك أمور الدنيا، تقرأ الحمد. مو وسواس، قصدك غفلة، سهو في الصلاة. سهوتين، يعني سهوة ساعات تفكر في الأهل، ساعات تطلع شيء. يمكن أن نذكر نقاط بصورة سريعة. النقطة الأولى، الله يقول إنما يتقبل الله من المتقين. إذا أنا مو متقي طيلة اليوم أفعل ذنوب، إذا أجل الصلاة ما أوفق للإقبال، لأن الله ما يقبل إلا ما أقبلت، ولا يمكن أن يقبل من واحد غير متقي. فأول عنصر لإنجاح الصلاة أن لا نعصي. ولهذا بعض الصالحين قبل لا يكبر، قبل لا يصلي، يستغفر لنفسه ويستغفر لمن ظلمهم. أقول يمكن ظلمت واحد من خلق الله، ظلمي له يحرمني الإقبال في الصلاة، بستغفر لنفسي وبستغفر لمن ظلمتهم. هذه نقطة رقم 1. النقطة رقم 2، لازم أعرف معنى الصلاة. كثير منا لو تسأله وش معنات سبحان، هالكلمة ما يعرف معناها. كيف يستحضر معنى الصلاة وهو ما يدري وش يقول؟ واحد يقول لي الركوع انحناء، السجود انحناء، وش الفرق بين الركوع والسجود؟ وش تقصد في ركوعك وش تقصد في سجودك؟ يقول أول مرة أسمع هالسؤال. كيف يستحضر المعاني وهو ما يعرف؟ لهذا نقول نصيحتنا رقم 2 أن أشتري كتيبا يتكلم عن معاني الصلاة حتى أعرف وش يقول. الأمر الثالث سئل الشيخ بهجت رحمه الله، كلنا نسهو في الصلاة، قال حاول أن لا تسهو. شلون يعني؟ قال أنت لو اليوم قلت ما بسهو، حاولت ما تسهو، خلصت الصلاة وجدت روحك بس 5% متوجه، 95% سرحان، يقول يوم ثاني بتشوف 6%، يوم ثالث 7%، ما بيجي سنة إلا أنت صلاتك كلها مقبل فيها. العرفاء ما يتكلمون عن الصلاة. السيد الإمام يقول تقدر مو في الصلاة طيلة اليوم أنت مسيطر على خيالك يا الله، أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار في خدمتك موصولة، بذكرك معمور. أنا الدعاء ساعدوني عليه، أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك معمورة وفي خدمتك موصولة. يعني شلون ليل ونهار علي يطلب عليه السلام في دعاء كميل؟
لا يصير يقدر يسيطر على خياله طيلة اليوم، بل العلماء يقولوا وهو نائم مسيطر بعد ما يتعلق بالله وينسى خلقه. فالإنسان الآن ما نقدر نقول روح بعيد طيلة اليوم، لا، خل الصلاة، خلني أعرف وإيش أقول. بعد الواحد يستغفر، قبل يستغفر قلنا، بعد يتوسل بأهل البيت، يقول أنا صاحب الزمان هو إمامي الفعلي، هو اللي ياخذنا إلى الصراط المستقيم في عالم الملكوت كما يقول القرآن، وهذا بحث طويل. فأنا الآن قبل لا أدخل في الصلاة بتوسل بصاحب الزمان أن أوفق في الإقبال في الصلاة. هذه عناصر بصورة سريعة. عنصر أخير ترك الأكل الحرام بل والمشتبه، الحرام والمشتبه حتى واحد يوفق. يعني بذكر قصة وطولت عليكم. شيخ عباس صاحب تفسير صاحب مفاتيح الجنان، تعرفون مفاتيح الجنان؟ هذا الرجل العظيم هذا يقول لولده يا ولدي أنا أقعد للصلاة بدون منبه، أقعد لصلاة الليل بدون منبه، لكن صادتني قصة. وش هالقصة؟ رايح حمدان أو غيرها من مدن إيران، ونزل ضيف عند صديق. هذا الشيخ عباس معروف في إيران كان. قال لي صديقة صاحب البيت، قال لي احنا الليلة معزومين وراعاة العزيمة يتمنون انت موجود يانا. قال لي اعذرني كذا، قال لا الا تجيانا. يقول انا ضيف وراعي البيت، يقول لا اروح يا رحت يا. يوم ثاني قعدت للصلاة، طالعت باقي بس اتوضأ واصلي الصبح بس وتطلع الشمس. يقول انا فكرت وش اللي صار، هل انا ارتكب ذنب؟ ذكرت ما شفت ذنب. يقول ما وجدت شيء يحل اللغز إلا طعامي البارحة، فسألت راعي البيت هذا اللي تعشينا عنده وش شغلته، من وين فلوسه؟ قال هذا يشتغل كذا، جاب اسم. قال لي أنا ما أفهم هالاسم يعني شنو. قال بشرح لك، هذا يدش السوق يفتح دكان عنده فلوس، اجي انت محتاج يعطيك وياخذ عليك وثيقة ترجع المبلغ وزيادة متى قدم لك خدمة واقرضك. قال لي يعني ربا، أنا ويش مسوي لك حتى تأكلني ربا؟ أذيتك. يقول شيخ عباس يا ولدي 40 ليلة سعيت أن أقعد لصلاة الليل، ما أقعد، حبابي ألحق على صلاة الصبح. عقب 40 ليلة رجعت حالتي الأولية، أقعد لصلاة الليل بدون منبه. فالأكل الحرام أيضا له تأثيره في العبادة. والديكم جميعا، وأفلح من صلى على محمد وآل محمد. في نهاية هذه المحاضرة القيمة إخواني لا يسعنا إلا أن نتقدم بالشكر الجزيل لفضيلة الشيخ هاني عبد الله البناء على توضيحه في الحقيقة على ما نجهله، وتبيان ال9 مراحل لإصلاح النفس حتى شرحها وانتهى بالمحاسبة والاستخفاف والعقوبة. إخواني نكرر شكرنا إلى فضيلة الشيخ ولكم أنتم أيها الإخوة، ونسأل الله أن يوفقنا وإياكم لإحياء المحاضرات التي هي تصب في إصلاح النفس. شاكرين لكم جميعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأفلح من يصلي على محمد وآل محمد.